ما ار، مرة مرة. حط الشدة على الار يلا وفتحة. بطل، حط الفتحة على الشدة يلا يا بطل. أحسنت. يلا محمد أياد، يلا محمد أياد، سوي لنا كلمة وزان، تهجاها. إزازة. يلا سوي لنا إياها. لا احنا مو قلنا نشده يصير نكتب الزيات اثنين. يلا امسحها، امسح واحدة من عندهن وشده بالشدة. يلا الشدة وين تحطها؟ على الاز. يلا حط لنا الفتحة مال وزان، مال و يلا، والنقطة مال ان. احسنت، هجاها. ازازة. احسن، صفقوله. تعال يونس محمود، هجانا ذني الكلمات. يلا. انا دي، حط الكسرة. دي نادي النادر. عافية. بز بز إزازة بزاز بزاز. بز بز إزازة بزاز بزاز. يلا يا مان، شكرا لك يونس. يلا يا مان كمل لنا. صفقوله. يلا تهجى. مي از كمل جوها. قي ار. احسن، صفقوله. يلا احمد ليث، احمد ليث تهجى جواهم. شلون زي ام اما؟ اما زي ما زي ان ما زي. تهجى جواها. اي قوي لا شو يصير؟ دي قاد اي قادم. يعني هسه انت منا من بعيد شو نقول عليه؟ قادم، يعني جاي علينا. هجاها مرة ثانية. قا قا دي قادم. احسن، صفقوله. يلا امير وسام، تهجانا الكلمات ذني. منا ماما هاي. ايه يلا. ام ايمي ام ايمي زازا ميزان ميزان. احسن. لا تبع على قي ار قير. قي ار قير. زي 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 اي ايا زي اي ايا زياد زياد. احسن. ق قديم قديم قديم. شنو يعني قديم؟ مستعمل. شنو يعني؟ مستعمل من مرة. أكثر من مرة. أكثر من. شنو عكس قديم؟ يعني بعيد. قديم شنو عكسها؟ جديد. شنو عكس قديم؟ جديد. أحسنت.